المغرب يعزز دبلوماسية الكوارث مع إسبانيا، وإسبانيا تبدأ في دراسة مشروع القناة التي ستربطها مع المملكة، مع دعم تجنيس المغاربة الموجودين في إسبانيا بشكل أسهل وأسرع، وربط مطار العيون المغربي مع عدة مدن إسبانية لرفع عدد السياح الذين يتوجهون للأقاليم الجنوبية المغربية، وعدة مشاريع ضخمة أخرى. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. عقب خسائر الفيضانات الأخيرة في إسبانيا، المغرب يعزز دبلوماسية الكوارث عبر إرسال عشرات الشاحنات، وإسبانيا تشرع أخيرا في دراسة زلزالية لمشروع النفق البحري المرتقب مع المغرب، مع فتح خطوط جوية مباشرة من مدن إسبانية مثل مدريد وجزر الكناري نحو الأقاليم الجنوبية المغربية، خاصة وأن المغاربة أصبحوا ثاني أكبر جالية من حيث عدد المجنسين في إسبانيا في سنة 2024. وهذا يثير لدينا بعض التساؤل: لماذا تقوم إسبانيا بتوسيع ضخم في تجنيس المغاربة؟ وهل أصبحت إسبانيا تخشى قيام مشروع الربط القاري بين المغرب وجبل طارق، لذلك تقوم بتسريع الدراسات لإنجاز هذا المشروع العملاق؟ وكيف ترى إسبانيا المغرب الآن؟ هل تعتبره شريكا تجاريا مهم لذلك تقوم بربط مدنها بخطوط جوية أسبوعية مع الأقاليم الجنوبية، أم أن لإسبانيا حسابات أخرى؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث أرسل المغرب أسطولا يضم 12 شاحنة تنظيف هيدرو كورير تابعة لشركات مختلفة تعمل في مجال تطهير السائل لدعم جهود تنظيف الصرف الصحي في مدينة فالنسيا الإسبانية التي تأثرت بالفيضانات الأخيرة. وانطلق الأسطول المغربي يوم السبت من ميناء طنجة في اتجاه مرسى موتريل الإسباني على متن العبارة دينا كرياتيبا، ويضم الأسطول 34 سائقا وعاملا من مختلف المدن المغربية للمشاركة في عملية تطهير شبكات الصرف الصحي في مدينة فالنسيا المتضررة من آثار الفيضانات. والجدير بالذكر أن المغرب سبق أن أرسل يوم 13 نوفمبر الجاري أسطولا يضم 24 شاحنة و42 عاملا و25 سائقا من شركات مختلفة لدعم الجهود الإسبانية والتخفيف من وطأة الأضرار. كل هذا يأتي في سياق تعزيز العلاقات الثنائية وتأكيد المغرب لدوره الإقليمي كلاعب رئيسي، حيث اعتمد المغرب نهجا دبلوماسيا جديدا يقوم على تقديم المساعدات الإنسانية للدول المتضررة من الكوارث الطبيعية، كان آخرها تقديم الدعم لإسبانيا عقب الفيضانات العنيفة التي ضربت عدة مناطق من هذا البلد الأوروبي الجار للمملكة. ويأتي هذا التحرك وفق مراقبين في إطار ما يعرف بدبلوماسية الكوارث، التي يسعى المغرب من خلالها إلى تعزيز موقعه كفاعل إنساني دولي وتحسين علاقاته مع جيرانه عبر بوابة التعاون في الأزمات، واصفين المبادرة بخطوة دالة على التطور المستمر في السياسة الخارجية المغربية، حيث يتجاوز العرض المغربي تقديم المساعدات الطارئة إلى بناء جسور الثقة والتعاون مع الشركاء الأوروبيين. في هذا السياق اعتبر عبد الفتاح الفاتيحي مدير مركز الصحراء وإفريقيا للدراسات الاستراتيجية أن المغرب كان دوما يعكس روح التعاون والتضامن خلال الكوارث أو الحروب، وكانت يد المغرب بيضاء على الجوانب الإنسانية تتجاوز المنطق البراغماتي. وهذا الإجراء المغربي دليل على عمق العلاقات الثنائية بين المغرب وإسبانيا، والقائمة على الاحترام والثقة المتبادلة، فضلا عن التعاون الدائم الصريح والصادق الذي تعبر عنه قيادة
البلدين كجارين يجمعهما الفضاء المتوسط والروابط المشتركة، بما يتطلب منهما يقظة دائمة من أجل الدفاع عن المصالح المشتركة والتعبئة وتضافر الجهود لمواجهة التحديات المشتركة، وهو ما ظهر بشكل جلي سواء خلال زلزال الحوز أو الفيضانات التي عرفتها إسبانيا مؤخرا. وفي المقابل قامت إسبانيا مؤخرا بدراسة زلزالية لمشروع النفق البحري المرتقب مع المغرب، في خطوة جديدة تدل على رغبة واضحة في ربط القارة الإفريقية بأوروبا انطلاقا من المغرب نحو إسبانيا، حيث تتجه الجمعية الإسبانية لدراسة الاتصالات الثابتة عبر مضيق جبل طارق التابعة لوزارة النقل والتنقل المستدام بإسبانيا لإجراء دراسة حول مدى زلزالية المناطق التي من المنتظر أن يمر منها النفق الذي سيربط المغرب بإسبانيا. وحسب ما نقلته مصادر إسبانية فإن الحكومة الإسبانية طرحت مؤخرا مناقصة لتأجير 4 أجهزة قياس زلازل مع خيار الشراء لاستخدامها في دراسة قاع البحر في المضيق في إطار مشروع إنشاء نفق يربط إسبانيا بالمملكة، وتبلغ قيمة العقد 487 ألف يورو شاملة للضرائب. وتشير المعطيات نفسها إلى أن الغرض من الدراسة هو إجراء أول تقييم للمخاطر الزلزالية في المنطقة منذ عقد من الزمن لمعرفة ما إذا كان بناء النفق قابلا للتطبيق، وسيتم تضمين بدائل البناء وتقييمات الجدوى ودراسة السلامة وتقدير الميزانية لتلبية احتياجات المشروع على الجانبين الإسباني والمغربي من المضيق. ويتحدث العقد الذي تم إبرامه رسميا في 6 نوفمبر عن وجود 4 أجهزة قياس زلازل في المياه العميقة قادرة على العمل حتى عمق 6000 متر تحت مستوى سطح البحر، وهي أجهزة خاصة، وسيتم استئجار هذه الأدوات في البداية مع خيار الشراء إذا كانت تلبي توقعات الأداء بعد مراجعة أولية من قبل المعهد البحري الملكي والمرصد الإسباني. وتولى كل من إسبانيا والمغرب مشروع إقامة نفق يربط بين البلدين عبر مضيق جبل طارق الاهتمام اللازم، ومن المنتظر أن يتم تنفيذه واستغلاله حسب الدراسات التي يتم العمل عليها على مرحلتين، وسيكون هذا واحدا من أكبر الأعمال المدنية في التاريخ، وسيمثل تغيرا كبيرا في مناطق الوصول والمنصات اللوجستية ومناطق إعادة الشحن في سلسلة النقل وخفض تكاليف النقل وتشغيل مرافق التخزين وترشيد البنية التحتية وما إلى ذلك من الأمور الإيجابية للبلدين. وأشار وزير النقل الإسباني أوسكار بيونتي إلى اهتمام بعض الشركات الإسبانية بالاستثمار في هذا النفق. علاوة على ذلك فإن مساهمة السكك الحديدية الإسبانية في الشبكة المغربية يمكن أن تكون أكبر بكثير مما كان متوقعا حسب قوله، وتطمح إسبانيا إلى لعب دور مهم. وقال الوزير الإسباني: نحن دولة رائدة في مجال السكك الحديدية وسرعتنا مهمة للغاية لأننا الدولة الأولى في العالم من حيث الاتصال العالي السرعة لكل عدد السكان، والثانية بالكيلومتر بعد الصين. وبهذا تريد الشركة الإسبانية أن تكون هي المنفذ للمشروع بحكم خبرتها، كما تعتزم إسبانيا أن تكون هي الدولة الأساسية في المشروع، ولا تريد من منطقة جبل طارق التابعة للمملكة البريطانية أن تكون المنفذ الأساسي للمشروع مع المغرب. بالتالي من مصلحة إسبانيا كدولة ومن مصلحة الشركات الإسبانية تنفيذ هذا المشروع مع شركات من دولة إسبانيا. لذلك الدولة الإسبانية حريصة كل الحرص على تنفيذ هذا المشروع مع المغرب قبل أن تعود وتتعكر الأوضاع مع المملكة لا قدر الله. وإسبانيا حريصة أن تكون الشركة التجارية الأهم للمغرب. وبعد تحسين العلاقات المغربية الفرنسية نجد أن إسبانيا حريصة أكثر من أي وقت مضى على الحفاظ على وضعها كأهم شريك اقتصادي للمملكة في ظل صعود التبادل التجاري بين فرنسا والمغرب في هذه السنة بعد الانفراجة الأخيرة. لهذا تنتظر جهة الدخل وادي الذهب على الخصوص تعزيز ربطها الجوي بخطوط مباشرة برحلات أسبوعية إلى أبرز المدن بواجهات أوروبية خاصة إلى إسبانيا، وهو الموضوع الذي يشكل حاليا موضوع مشاورات ونقاشات بين السلطات المغربية المعنية وشركة الطيران الإيرلندية راين إير.
في هذا الإطار وبالتزامن مع احتفالات تخليد الذكرى 49 للمسيرة الخضراء، تجدد الحديث عن قرب افتتاح وتدشين العمل بخطين جديدين للرحلات الجوية الدولية يربطان مطار الداخلة بالعاصمة مدريد ولانزيروتي إحدى جزر الكناري، وفق ما أوضحه مصدر مسؤول مطلع من المجلس الجهوي للسياحة لجهة الداخلة وادي الذهب، مؤكدا أن الأسبوع القادم قد يحمل جديدا بخصوص الموضوع في ظل زيارة مرتقبة قد تحمل رئيس شركة الطيران راين إير. صحيح أن بعض وسائل الإعلام لم تؤكد مصداقية الخبر، لكن العديد من الخبراء الآخرين يؤكدون أنه في الأسبوع المقبل سيتم الإعلان عن نتائج المشاورات بشكل رسمي. ويرى متابعون ومهتمون بالشأن السياحي في المملكة أن تعزيز الشبكة الجوية للرحلات المباشرة من وإلى مطار الداخلة بواسطة رحلات عبر شركة راين إير قد يدفع بفاعلين آخرين إلى الدخول على خط المنافسة، بما يرفع الجاذبية السياحية والاستثمارية التي دشنتها الأقاليم الجنوبية للمغرب في العقد الأخير. الجدير بالذكر أنه منذ ربيع عام 2024 كانت الرحلات الجوية التي تقدمها راين إير تتم عبر تسيير رحلات داخلية تم الترخيص لها من طرف السلطات المغربية بين مدن ووجهات سياحية مغربية معروفة بجاذبيتها للسياح الأجانب والداخليين مثل طنجة، الصويرة، وجدة، مراكش وفاس وأكادير وغيره. هذا فيما أوضحت حينها وزارة السياحة المغربية ضمن بلاغ رسمي أن هذه الرحلات تساهم في تعزيز الربط بين جهات المغرب وتعزيز السياحة الداخلية وتمكين السياح الأجانب من تمديد إقامتهم من خلال زيارة المناطق التي كان من الصعب الوصول إليها. في هذا السياق تجدر الإشارة أنه شارك وفد يمثل مدينة وجهة الداخلة وادي الذهب منذ أيام في منتدى دولي للقيادات الشابة يتم تنظيمه مرة كل سنة بمدينة سانتا نيدير، المركز الإداري والاقتصادي لجهة كانتابريا شمال المملكة الإسبانية. وتمكن الوفد المغربي من عقد لقاءات عديدة مع مسؤولين يمثلون هيئات جهوية ووطنية إسبانية من أجل التسويق لجهة الداخلة وادي الذهب كمركز مستقبلي للتجارة الدولية ولتنمية الأعمال على صعيد ساحل غرب القارة الإفريقية. وأوضحت معطيات حول المشاركة المغربية أن الوفد المكون من فعاليات جمعوية وسياسية شارك بشكل ملحوظ في الأنشطة المنظمة في إطار المنتدى الدولي للقيادات الشابة، خصوصا في تأطير مائدة مستديرة حول مستقبل القارة الإفريقية في الظروف الحالية. وعرفت المائدة المستديرة أيضا عرض شريط وثائقي أمام أنظار المشاركين في المنتدى، والذين كان أغلبهم قادمين من دول أوروبية ومن أمريكا اللاتينية، يوثق للبرامج والمشاريع التنموية الهامة التي تقوم بإنجازها الوكالة المغربية للتعاون الدولي في القارة الأفريقية تماشيا مع التوجيهات الملكية السامية فيما يخص مؤازرة ودعم الدول الأفريقية الشقيقة من أجل تحقيق تنمية مستدامة. علاوة على ذلك كشفت أرقام لوزارة الخارجية والاتحاد الأوروبي والتعاون الإسباني حصل عليها موقع The Objective الإسباني أن المغاربة حلوا في المرتبة الثانية ضمن قائمة أعداد المجنسين في إسبانيا، فقد حصل أكثر من 12,000 مغربي على الجنسية الإسبانية من مجموع 240,000 مقيم أجنبي حصلوا عليها خلال سنة 2023، أي بزيادة نسبتها 32.3% مقارنة بالأرقام المسجلة في العام الذي قبله. وجاء المواطنون من فنزويلا في المركز الأول من حيث أعداد المجنسين الأجانب في المملكة الإسبانية، في محل الكولومبيون في المركز الثاني على هذا المستوى إثر تجنيس أكثر من 21,000 منهم. ثم جاء مواطن كل من الإكوادور والبيرو في المركز الرابع والخامس على التوالي، ثم مواطن دولة الأرجنتين التي تم تجنيس أكثر من 7,500 منهم في العام الماضي. وأشار المصدر ذاته إلى حصول أكثر من 875,000 شخص على الجنسية الإسبانية منذ سنة 2018، إذ يمكن الحصول على جنسية هذا البلد الأوروبي بعد الإقامة على أراضيه
لمدة لا تقل عن 10 سنوات بطريقة قانونية ومستمرة، رغم أن الحاصلين على وضعية اللجوء في إسبانيا يمكنهم التقدم للحصول على الجنسية بعد 5 سنوات فقط من الإقامة. وفي أكتوبر من عام 2021 أقرت الحكومة الإسبانية قانون الذاكرة الذي يسمح للمولودين خارج إسبانيا لأب أو أم أو جد أو جدة كانوا في الأصل إسبانيين بالتقدم للحصول على الجنسية، إذ تشير الأرقام إلى تلقي القنصليات الإسبانية في الخارج لما يزيد عن 226 ألف طلب في هذا الصدد إلى حدود دجنبر الماضي، وتمت الموافقة على 110 آلاف من الطلبات. في هذا السياق قال المعهد الوطني الإسباني للإحصاء أن المغاربة من أكثر الجنسيات الأجنبية التي ساهمت في ارتفاع عدد الساكنة بإسبانيا في الربع الثالث من السنة الجارية، ليصل إلى 49 مليون نسمة حتى فاتح أكتوبر الماضي. وحسب بيانات معهد الإحصاء ذاته، فقد ارتفع عدد سكان إسبانيا خلال الربع الثالث من هذه السنة بمقدار 134 ألف نسمة، من بينهم 101 ألف نسمة من أصول أجنبية، ليزداد عددهم إلى 6 ملايين، فيما زاد عدد الحاصلين عن الجنسية الإسبانية عن 33 ألف نسمة. ويرجع النمو السكاني في إسبانيا بحسب المعهد الإسباني إلى زيادة عدد الأشخاص المولودين في الخارج، فيما انخفض عدد الأشخاص المولودين في إسبانيا. ولهذا السبب إسبانيا فتحت باب التجنيس أكثر للمغاربة، لأن إسبانيا في حاجة أكثر إلى المهاجرين، لأنها تعاني نمو ديموغرافي سلبي داخليا. بالتالي إسبانيا في حاجة ماسة إلى المغاربة وإلى الشراكة مع المغرب وإلى الاستثمار في المغرب، لأن الجغرافيا والتاريخ والاقتصاد وحتى الديموغرافيا بين المملكة المغربية وإسبانيا متشابكة. ومثال ذلك يوجد عدة ملفات مشتركة بين البلدين، مثل ملف تنظيم كأس العالم لكرة القدم وملف الهجرة والتهريب وغيره من الملفات الحارقة. فمؤخرا أعلنت مصادر إسبانية أن عناصر الحرس المدني بجران كاناريا بالتنسيق مع المديرية العامة للمراقبة للتراب الوطني المغربي تمكنت من اعتراض قاربين مطاطيين كان راكبهما يعتزمان إدخال كميات كبيرة من المخدرات إلى أرخبيل الكناري. وحسب ما نقله راديو وتلفزيون الكناري، فإنه تم ضبط 131 رزمة تحتوي على 4500 كيلوغرام من الحشيش على متن قاربين مطاطيين قرب الساحل كان راكبهما يعتزمان إدخالها إلى جزر الكناري. بلغة أبسط، يقوم الحرس الوطني الإسباني المتمركز في جزر الكناري المتبعثرة في المحيط الأطلسي قبالة السواحل المغربية الجنوبية، والتي تعتبر الامتداد الطبيعي لجزر الكناري. لذلك العديد من المغاربة، أو أعني كل المغاربة، يقولون أن جزر الكناري هي جزر مغربية وسيأتي يوم وتعود إلى المغرب، ولكن للمغرب أولويات الآن، وحينما يقفل ملف الصحراء نهائيا سوف يتفرغ إلى بقية أراضيه وحدوده التي تم فقدانها في العقود والقرون الماضية. بالتالي أعزائي المشاهدين، العلاقات الإسبانية التجارية متينة للغاية، لهذا تعتبر إسبانيا هي الشريك التجاري الأول للمملكة. كذلك العلاقات العسكرية والتنسيق الأمني بين البلدين في أعلى مستوياته. وكنا قد رأينا كيف قامت السلطات الإسبانية بالتعاون مع السلطات المغربية من كشف بعض المهربين للمخدرات. كذلك المغرب متحكم أساسي ورئيسي في الهجرة غير النظامية لإسبانيا. كذلك العلاقات الإسبانية المغربية يدعمها عدة مبادرات ثقافية ورياضية، آخرها كأس العالم الذي سينظم في 2030. والعلاقات الإسبانية المغربية تقوم الآن على مبدأ رابح والبراغماتية لكلا الشعبين، ونرجو أن تستمر هذه العلاقات وتتحسن إلى الأفضل، ولما لا في السنوات القليلة القادمة، حتى ملفات الحدود والجزر المغربية يتم تصفيتها مع إسبانيا، وتكون حينها العلاقات في أعلى مستوياتها مثل ما يقول أغلب المغاربة، والذين أغلبهم راضون بالوضع الحالي وبتطور العلاقات بشكلها الإيجابي مع إسبانيا.
أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا في القناة، وكالعادة يأتيكم برنامجكم عرب شو كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.